واليوم جيت نتشارك معكم قصتي اللي بدات نهار اللي توفى الوالد وخلى عندي 5 سنين، وخلى ميمتي حامله بخويا الصغير. اش غادي نقول لكم؟ هذاك النهار باقي عاقله عليه بحال اليوم، واخا كنت باقا صغيره، ولكن باقي عاقله على كلشي داكشي اللي وقع. عاقله على الناس اللي جاو، عاقله على كيفاش كانوا كيهضروا معايا، وعاقله على ديك النظره ديال الشفقه اللي كانوا كيشوفوا فيا انا وامي، حيت امي في هذاك الوقت كانت باقا صغيره، ما كملاش 22 عام. الحاصل دازو هادوك اليامات، ومن بعد اكتشفت ان المشكل كبار من هاد الشي، حيت الاب ديالي فاش مات ما خلالينا والو، خلالينا غير الدار اللي ساكنين فيها فقط. ماما مسكينه غير سالوا ليها الفلوس اللي جمعوا ليها الناس، وقبل ما تحيد البيض وحامله خرجت كتقلب على خدمه، قلبت حتى عيات، ولكن حتى شي واحد ما بغى يخدمها، حيت اولا حامله وثانيا لابسه البيض. ومن موراها بدات هكا كتمشي للحوانت، كل مره كتسلف من عند واحد وكتكريدي عنده، والحق يزقال ما عمر شي واحد ما ردها خايبه، وحتى هي كانت كتاخد هداك الشي فقط اللي يكفينا ويخلينا عايشين وصافي. دازو علينا ايامات صعيبه بزاف انا وياها. فداك الوقت بعد المرات كنا كناكلو الخبز والماء، كيف ما قلت لكم كنا كناكلو غير باش ما نموتوش. وكانت كل مره كتهز شي حاجه من الدار وكتمشي تبيعها، وما كانوش كاع كيعطيوها فيها الثمن، وهي كانت كتبيعها باش ما عطا الله، المهم اللهم هذاك شويه ولا بلاش. وبقينا بحال هكاك حتى بقات عندنا مضربه وجوج مانطات. ومن بعد كانت ماما ولدات، وهذيك الساعه جات عندنا العائله والناس اللي كنعرفو، واول حاجه سولوا عليها هي فين هي الفراش، وعلاش وصلتوا لهاد الحاله. ماما ما كذبتش عليهم وقالت لهم الظروف صعيبه، والمرحوم ما خلينا والو من غير هاد الدار، وحنا باش نعيشو كنا كنبيعو هداك الشيء اللي عندنا. وكنت كنسمع بزاف فيهم كيقولوا ليها ويلي وعلاش ما جيتيش عندنا، وعلاش ما عيطتيش. ماما كانت كتسكت وصافي. زرروها وكاين اللي دور معاها، وعشنا هادوك اليامات عاود مزيان الحمد لله. ومن بعد رجعنا لحالتنا الاولى، وماما اتصلت بهادوك الناس كاملين اللي كانوا قالوا ليها علاش ما عيطتيش، واللي كتعيط عليه كيقول ليها ما عنديش، لقيتيني مزير ما كاينش، وهي ماشي عيطات باش يعطيوها، هي كانت باغا غير تسلف بما هكا توقف على رجليها وتقدر انها تخدم. الحاصل حتى شي واحد ما عقل علينا الا الاقليه القليله جدا اللي مره كانوا كيجيو هكا يزورونا، كيجيبوا التقضيه قلال. انا ما غاديش نلوم شي واحد، حيت الوقت صعيبه، بالحق بنادم ما يبقاش يهضر بزاف. ماما شافت حتى عيات، وعرفات وتاكدات بان حتى شي واحد ما غادي يعقل عليها او يعقل علينا، وعرفات انها خصها ضروري ما تنوض وتوقد وتخدم على ولادها، وهداك الشي اللي دارت. هزات خويا في ظهرها وخرجت كتقلب على الخدمه. كانت اول خدمه خدماتها هي كدير الميناج في واحد القهوه، ومن بعد بدات كدير الميناج في الديور، وما خلاتش فين خدمات. كاين اللي كيقبل ليها خويا الصغير تركبو وتخدم، وكاين اللي ما كيبغيش، وهادوك اللي ما كانوش كيبغيو كانت كضطر ان خويا تخليه عندي، وكانت كتوصي بنت اللي مازال ما كملاتش حتى 6 سنين. وخا هكاك من خلال الظروف كنت كنحس براسي بحال كبيره وعندي 12 عام، كنت كنتهلا في خويا، وكنت بعض المرات كنبدل ليه حتى ليكوش. فهداك الوقت ما كناش كنديرو ليكوش، كنا كنديرو التسرويله، يعني كنا كنديرو طرف ديال الثوب وكنغلفوه بالميكا، حيت ما كانش عندها امكانيات ديال ليكوش. وفاش كانت كتجي في العشيه كانت كتصبن هذيك التسرويله. المهم عشنا الحمد لله، حتى واحد ما كيعرف شنو كاين في الجوف. وكيف وصلت للسن ديال المدرسه دخلت وبديت كنقرا، وماما كانت كدير اللي في جهدها وكتر باش تقدر انها تقريني وتوصلني لهداك الشيء اللي ما وصلاتش ليه هي. الحمد لله كنت دايها في قرايتي، وما كانش من البنات اللي فيهم المشاكل او فيهم المتطلبات بزاف، وحتى كاع اذا كانوا فيه المتطلبات الظروف ما كانتش نهائيا كتسمح. وكانت ماما دائما كتقول لي خصك تحمدي الله وتشكريه، لقينا واحد الدويره اللي ساترنا من البرد، اما الشيء الاخر كامل ماشي مهم. بديت غدا كنكبر، والمسؤوليه غدا كتزاد لا عليا لا على ماما، لان فداك الوقت كنت خاصني نوفق ما بين الدار والمدرسه، حيت ماما ما كانتش نهائيا كتسالي باش طيب او تقابل خويا، وكنت انا اللي مسؤوله على خويا، وانا اللي كنت مسؤوله على الدار. ومسكينه كانت مقاتله مع الزمان باش تقدر توفر لينا الماكله والشراب والكتوبه والحوايج وداك الشيء كامل اللي خاصنا.
وبدينا غاديين هكا وكنكبروا والحمد لله. كبرنا وفاتوا دوك اليامات الكحله، وفي الحقيقه ماما تكرفسات معنا وتكرفسات معنا ديال بصح، وخدمات في كل شيء ما خلات حتى شي حاجه. الحاصل كنت خديت الباك، ومن بعد درت واحد السونتر عامين، وفاش ساليت واحد ولد جيراننا دبر ليا في واحد ستاج في واحد الشركه وبديت خدامه معاهم. اش غادي نقول لكم، من النهار الاول كان واحد الولد كيتعامل معايا مزيان، وكنت حسيت بان عينو مني، وحتى انا كان كيعجبني. وما داش بزاف الوقت حتى اكتشفت انا هو ولد مول الشركه. تما تغيرات التصرفات ديالي معاه، ووليت كنسد عليه، وما بقيتش نهائيا كنعطيه الفرصه باش انني نهضر معاه في مواضيع خارج النطاق ديال الخدمه، حيت كنت عارفه ما يمكنش نهائيا انه يتزوج او يبغي شي وحده في المستوى ديالي. وقد ما كنت انا كنبعد قد ما هو كان كيقرب، وكان كيدير المستحيل باش انه يتعرف عليا. بقينا بحال هكاك حتى سالات المده اللي كنت دايره معاهم ديال الستاج، وكنت خرجت. وكيف خرجت بدا كيتصل بيا وكيقول لي ما كرهتش نتلاقى معاك، عجبتيني بزاف. انا كنت كنسد عليه وكنقول ليه شوف انا ماشي ديال التفليه وما باغاش زعما هادشي. وفي واحد النهار قال لي شوفي ما كاين ما نخبي عليك، عجبتيني بزاف وما كرهتش نتزوج بك. وانا نقول ليه كيف ما جيتيني من الاخر حتى انا نجيك من الاخر، حتى انا ما كرهتش، بالحق انا واحد البنت اللي ماشي في مستواك ولا علاقه معاك، وواخا كاع تبغي انت والديك ما كنظنهمش يقبلوا. قال لي علاش حكمتي عليا من الاول وبلا ما تعرفيني؟ تعرفي عليا وتعرفي على والديا وهذيك الساعه تهضري. قلت له شوف حنا عارفين هاد الشيء، والديك اكيد غادي يبغيو لك شي وحده اللي من نفس المستوى ديالك، ما غاديش يرضاو يزوجوك بوحده بحالي. المهم بقى كيهضر معايا، وفي هذيك اللحظه ما كنتش نهائيا متيقه الهضره اللي كيقول، وكنت كنقول مع بالي هذا باغي يدوز بيا الوقت وخلاص. وفيما كان كيعيط عليا كنت كنبقى نهضر معاه وشاد لي خاطرو صافي. بالحق انا كنت ما دايرش ما حطاش فيه زعما شي امال. ما داش شهر حتى لواحد النهار اتصل بيا وقال لي دويت مع دارنا ودارنا ما عندهمش المشكل وغادي نجيو باش نخطبوك. تصدمت وقلت له كيفاش غادي تجي باش تخطبني؟ قال لي كيف ما سمعتي. ما نكذبش عليكم هذاك النهار قد ما فرحت قد ما تخلعت وما عجبنيش الحال، حيت دارنا كانت على قد الحال وعلى قد الحال ديال بصح، وحتى حنايا ما كان عندنا لا فراش لا حتى شي حاجه. امي كانت يلاه مقاتله مع الزمان، وانا باقي ما خدمت ما والو. كي غنديرو نستقبلو هاد الناس، فين غيجلسوا، اشنو غياكلوا؟ هذاك النهار كامل بقيت كنخمم. وكيف دخلت ماما عاودت ليها كلشي وقالت لي شوفي بنيتي حنا هكا دايرين، ما عندناش نكذبوا على الناس، يجيو هذاك الشيء اللي كلينا ياكلوه معانا. عجبهم الحال مرحبا، ما عجبهمش الحال مرحبا. بديت كنغوت وقلت لها واش ماما بغيتي تشوهيني؟ فين غادي يجيو واش غياكلوا؟ واش انت شتي دارنا كديره؟ واش انت شتي الدور ديال عباد الله؟ طلع ليها الدم وقالت لي كيفاش انا شفت دارنا وشفت الدور ديال عباد الله؟ على هذه السنين فين خدامه؟ انا ما خداماش في الدور ديال عباد الله، راني شفت الناس كيفاش عايشين، ولكن حنايا هكا دايرين وما يمكنناش نكذبوا على الناس. المهم بقينا هضره مني هضره منك حتى ساليناها بالبكا. والغد ليه كينط مع الصباح اتصلت بيه وقلت ليه شوف بلا ما تجيو، راه انا ماشي من المستوى ديالك وغير غادي تجيو تضيعوا وقتكم وصافي. قال لي شوفي ما تبقايش تقول لي هاد الهضره على مالنا حنا كي دايرين وانتم كي دايرين، راه حتى انا والديا كانوا على قد الحال وغتيدير ربي اللي سهل عليهم ووصلوا لهاد الشيء. وراه انا عاودت لهم على ظروفك كامله وهما راه ما عندهمش حتى شي مشكل. وانا نقول ليه شوف انت غير كتهضر وما عرفش الظروف اللي عايشه فيها. وهو يقول لي شوف انا نجيك من الاخر، شي واخا تكون عندك غير حصيره غادي نجي ونجلس معاكم فيها، انا راه ما عنديش مشكل، خاصك غير نتيا تكوني بنت الناس ونعيش انا وياك مرتاحين، اما الشي الاخر كله ماشي مهم. ما نكذبش عليكم واخا قال لي هاد الهضره ما علقتش نهائيا املي عليه، وكنت دائما دايره في بالي انهم يقدروا يجيو ما يعجبهمش الحال، وكنت كنتصرف على هذا الاساس حيت كنت عارفه انا وياه ما كانش بيناتنا شي علاقه كبيره او شي حب اسطوري. يلا تعرفنا السيد يمكن حين شافني معقوله وظريفه وعجبته يمكن حين زوينه صافي هذاك الشيء علاش بغى يتزوج بيا، ومن غدا ممكن يتلاقى مع اي وحده اخرى اللي تقدر تكون في نفس المستوى ديالو. الحصول اتفقت انا وياه على النهار، وماما مسكينه ما خلات ما وجدات دارت ما في جهدها باش انها تقدر تكبر بيا. حتى من الصالون كانت خدات الصالون ديال جارتنا وهو اللي استقبلنا فيهم الناس.
كلاو وشربوا هدرنا. ماما جاتهم من الاخر وقالت لهم شوفوا انا عندي هاد البنيته وهاد الوليد وخدامه غا في الديور باش نكبرهم، والحمد لله ما عمرني ما دخلت عليهم درهم ديال الحلال. المهم هضروا، الاب ديالو كان الله يعمرها دار مو غزاله، خواتاتو ظريفين. مهم حتى هما عائلتهم واخا كانوا هكا شويه ميسورين ولكن كانوا ظريفين، ماشي من هذوك الناس اللي حاسين براسهم ولا متكبرين، ما كانوش نهائيا. وماما جاتهم الصراحه وقالت لهم شتي هذا الصالون اللي جالسين عليه راه غير ديال جارتنا، وحنا راه عندنا غير واحد الجليسه فين كنجلس انا وبنتي وولدي. جاتهم للصراحه ديال بصح، حيت هي كانت عارفه بان حبل الكذوب قصير وغيبان غيبان، والمعقول راه معقول، شحال كاع قدك تكذبي. واخا في هذاك الوقت ما كانش عاجبني الحال ولكن ما كان عندي ما ندير. المهم داز كل شيء بخير وعلى خير، والاب ديالو مسكين قال لنا شوفوا اللي ثقلت عليكم خففت عليا، ومن اليوم اعتبريني باك، واللي خصاتك قوليها ليا، اهم حاجه هي انك انت ولدي تفاهموا، والامور الاخرى ماشي مهمه. ومن هذاك النهار وليت كنخرج مع الولد وكنتلاقى معاه، وبشويه بشويه بديت كنتعرف عليه، ودغيا دغيا ارتحيت ليه. ما نكذبش عليكم بغيتو بزاف وحتى هو بغاني، وكنا مفاهمين بلا قياس. وما داش بزاف الوقت حتى اننا حددنا الموعد ديال العرس، وكيف ما قال باه دار وجد كل شيء وما خلانا نديرو حتى شي حاجه، حتى من جهازي هو اللي كان جهزني. وكانت ماما فيما كتبغي دير ليا شي حاجه كيقول ليها لا، انا هاد البنت اعتبرتها بنتي، وانتيا يعني بركه هادشي اللي درتيه وكبرتيهم حتى وصلتيهم لهادشي كامل. الحصول داز كل شيء بخير وعلى خير، وداروا ليا واحد العراسيه اللي كبيره، العائله كامله حلوا فيها فمهم، وكلهم قالوا اشهد الزهر واشهد الميمون اللي عند كريمه. حيت فعلا ما عمرني ما كنت كنتوقع نتزوج براجل بحال هذا وعائله بحال هادي، كان كل شيء ميسر وكل شيء بخير. ومن هذاك النهار حياتنا تقلبات 180 درجه. راجلي كان قال ماما خصك تجلسي من الخدمه وما غادي يخصك حتى شي خير، وكان كل شهر كيعطيها الفلوس اللي يكفيوها هي وخويا، فرش ليهم الدار وقد ليهم الامور كامله. اما انا ما نكذبش عليكم عيشني احسن ايامات في حياتي، ما خلينا فين مشينا، واللي كنبغيها كيجيبها ليا، وقبل كاع ما كنقولها كيحضرها. اش غادي نقول لكم، واخا كنت ساكنه غير انا وياه ولكن كنا دائما كنجمعهم على العائله، يا كيعيطوا علينا نجلسوا معاهم يا هما كنعيطوا عليهم يجوا عندنا. ودائما كانوا كيقولوا لي خصك تعيطي على ماماك، دائما كيقولوا لي ما يتحلى المجمع الا ماماك معانا، حيت ماما كان فيها واخا كضحك وكانت ظريفه كانت حادقه، كلشي كان مجموع فيها. وحتى ماما في هذاك الوقت يلاه رجع ليها سبابها وتهنات من هذيك التماره اللي دوزات حياتها كامله، ولات كتهلا في راسها وكانت صغارت بزاف، وكان اللي كيشوفها كيقول ليها تبارك الله كنتي كتباني الشارفه قبل. تماره كتشرف الواحد وما كتعطيش العمر الحقيقي ديالو. بقينا عايشين بحال هكاك، واللي زاد قوه العلاقه ديالنا هي النهار اللي حملت. العائلات بجوج طاروا بالفرحه، حيت كان اول حفيد غادي يجيهم، حيت راجلي كان هو الولد الاول اللي غادي يتزوج في العائله. فرحوا بلا قياس. وهديك الساعه مو وماما سكنوا عندي في الدار، وما كرهوش الدنيا كامله يجيبوها يحطوها ليا بين يديا. الحصول بقينا بحال هكاك حتى النهار اللي ولدت. داري تقريبا ما بقاتش نهائيا كتخوى، انا كان عاجبني الحال، حيت كيف ما قلت لكم ما كانوش المشاكل، كنا الضحك والتريقيل، كنا عايشين في واحد الجو زوين بزاف. المهم ولدت بخير وعلى خير وسبعنا والامور كامله كانت مقاده، وما عمرنا شكينا في شي حاجه. حتى لواحد النهار ما كانش ولدي كمل حتى 3 شهور، جات عندي ماما وقالت لي بغيت نقول لك واحد الهضره مهمه. قلت لها شنو ماما خبر الخير؟ قالت لي شوفي شيخك بغى يتزوج بيا. اش غادي نقول لكم؟ شدتني الضحكه وقلت لها ماما اش كتقولي؟ واش كتضحكي معايا؟ وحتى كاع اذا كنتي كتضحكي معايا راه خصك تعرفي هذا الموضوع راه ماشي ديال الضحك. قالت لي شوفي بنيتي والله حتى كندوي معاك بصح، شيخك راه من شحال وهو كيدور بيا، ودابا قال لي بغيت نتزوج بك على سنه الله ورسوله، ما قال حتى كلمه العيب. ماما كتهضر وعاجبها الحال، ما نكذبش عليكم انا والله ما تسيقتها، حيت جاتني ما يمكنش اويلي شيخي وماما وعقوزتي اش غنديرو فيها. لا لا مستحيل هادشي اللي كتقول. قلت لها ماما شوفي اذا كنتي كتهضري بصح فراك حماقيتي، ولا كنتي كتفلاي هاد المواضيع راه ماشي ديال التفليه وماشي بلاصتهم دابا وماشي حتى الوقت ديالهم، فمن الافضل تسدي الموضوع في كلتا الحالتين. هي تقول لي ماما ما عندي ما نسد، انا راه قلت كلامي،
والكلام الكبير غادي يجي من عند شيخك، غير تسناي، انا ما بغيتش تجيك غير صدمه. بديت كنضرب في خادي وقلت لها ويلي امي اش كتقولي؟ واش باغا تشتي ليا العش ولا شنو؟ واش حماقيتي؟ واش ما بان لك غا شيخي؟ بغيتي تزوجي الله يسهل عليك، عطا الله الرجاله، انا ما عمرني ما نحبسك وما عمرني ما قلت لك ما تزوجيش ولا شي حاجه، بالحق عطي غير الثقه لشيخي. قالت لي شوفي بنيتي، انا ما عمرني ما ظنيت الزواج ولا قلت باغا نتزوج، بالحق النهار اللي جا ليا الرزق ديالي ما غاديش نضيعو، وخرجت فيا عينيها. هذيك الساعه عرفت بان الموضوع ديال بصح وما فيش تفليه. فهاديك اللحظه شديت في راسي ودارت بيا الدنيا وما بقيت عارفه ما ندير، وما باليا غا راجلي. اتصلت بيه وقلت له دابا تجي عندي. تخلع وقال لي شنو كاين، ياك ما ديري واقع لي شي حاجه؟ قلت له شوف ما واقع حتى شي حاجه، غير بغيت نهضر معاك ضروري وخاصك تجي. جا مسكين طاير حيت ما كانش عارف شنو واقع، وكيف دخل قال لي شنو واقع؟ قلت له خاصك تجلس. جلس وقال لي هضري دغيا، راه المنزل ديال ركابي. قلت لي شوف بلا ما نطولوا الموضوع، باك وامي باغيين يتزوجوا. بدا كيضحك وقال لي واش دابا كضحكي معايا؟ خرجتيني من الخدمه وجايباني كنجري ورجليا كيترعدوا، وفي الاخر تقولي لي نكته. قلت لي شوف هاد الهضره اللي قلت لك انا والله ما مصيقاها، بالحق هذا هو الواقع، اتصل بباك وسولو، راه هادشي اللي قالت لي امي. قال لي اويلي كيفاش باك وامي غيتزوجوا؟ اها امي. قلت له انا راه قلتها لامي، قلت لي قلتي اش غنديرو فيها؟ قال لي واش كدوي بصح ولا كتفلاي؟ قلت له والله حتى كندوي بصح. اتصل بباك وتاكد. وهي هاديك عيط لباه وبا كيقولها فرحان حتى هو ما مسوقش. قال له واش با هادشي معقول؟ قال له اييه، انا بغيت نتزوج على سنة الله ورسوله، ما درت حتى شي حاجه العيب، والسيده كنعرفوها ومناسبين معها اصلا، وعادي جالسه معانا ماشي مشكل. قال لي با واش عرفتي شنو كتقول؟ واش عرفتي انك غادي تزوج على امي؟ واش امي غتقبل بهاد الهضره؟ قال لي على مالها ما تقبلش، جالسه واكله شاربه لابسه حتى حاجه ما غتخصها، اشنو كاع غيتبدل؟ عادي انا بغيت ندير غير الحلال ونتزوج على سنه الله ورسوله. قطع التليفون وبدا كيغوت عليا بحال تقولي انا اللي دايره المشكل، وقال لي شوفي دوي مع امك ولا هادشي ما غاديش يسالي على خير، وخرج. كيف سمعت ماما خرج طلعت كتجري عندي للبيت وقالت لي ما ندرا شنو درتو؟ قلت لها اش غنديرو يا امي؟ واش انت خليتي فيها اش غنديرو؟ قلت لها واش سمعتي ليا في شيخه كتقولي اش غنديرو؟ واش عكوزتي غتسكت؟ واش راجلي غيعجبو الحال؟ واش طفيلاتي وهادوك الناس كاملين قلت لها واش امي بغيتي تشوهيني؟ امي راه هادشي اللي كديري فيه ماشي معقول، الله يسهل عليك لما رجعي لدارك وجلسي تهلاي في ولدك ونعطيك ذهبي ونعطيك الفلوس ونعطيك كلشي، غتفرقي على شيخي، ولا بغيتي تزوجي ندبروا لك في عريس. قالت لي شوفي انا غنجيك من الاخر، انا باغا نتزوج وباغا نتزوج بشيخك وهو اللي غندي، انا ما باغاش ندير الحرام، ونتيا عجبك الحال هو هذاك، ما عجبكش الحال دبري راسك. وانا نقول لها ويلي امي اش كتقولي؟ اش هاد الهضره اللي كتقوليها؟ قالت لي كيف ما سمعتي يا بنيتي، هاد الهضره راه هي اللي كاينه. هزات ساكها ودرت باس مع الدروج مشات لدارها. ما بقيت عارفه ما ندير. هذاك الوقت بالعصاب الحليب مشى ليا، ولدي ما بقيتش قاده نردو، وبقيت كنتسنى الدقه منين غتجيني. راجلي النهار كامل هو غابر، وفاش جا بالليل جا مكشكش، وكيف دخل بدا كيغوت، وهذه كانت اول مره غنتغاوت انا وياه وغنضاربو. قال لي شوفي انت وامك متفقين علينا، كيف ما ديتيني امك باغا ديبا، واش نتوما حماقيتو؟ واش مازال ما شبعتوش؟ وبدا كيقول شي هضره اللي ما فياش. قلت له شوف ولد الناس، انا من النهار الاول ما عمرني ما لصقت فيك، وانت اللي بقيتي تابعني وتزوجت بك، راك شتيني ما قلت لك كتب ليا ملاكات، ما قلت لك كتب ليا هكطارات، جالسه كناكل طريف الخبز معاك، وهذيك الشيء اللي عطيتيني كنقول بسم الله، واللي ما شفتوش كنغمض عليه عينيا. السيد نهائيا ما كانش كيسمع كلامي، وهذاك الليله كامله كيرضخ في البيبان وغير كيغوت وكيتنفخ وكيقول لي دابا اش غنقول لامي، اويلي اش هاد الفضيحه اللي درت. الحاصل داز هذيك الليله، والغد ليه قال لي شوفي غادي دوي مع امك، وإلا مشات حتى ما بغاش تغير رايها كوني مأكده انك ما غتكونيش ليا مرا. قلت له اش كتقول؟ انا اشنو درت في هذا الشيء؟ قال لي انا قلت لك راه ما سوقيش، راه ما يمكنش. قلت له شوف انا امي دويت معاها، علاش انت ما تدويش مع باك؟ باك هو اللي راجل، وإلا مشيتي حتى غيرتي ليه رايه
انا امي مستعده، ما عمرني مازال ندخلها لداري، نمشي عندها انا. قال لي شوفي براسو قاصح، ومادام قال الكلمه ما غيتنازلش عليها، خاص امك هي اللي تغير رايها. شات حتى عيات وسكت، وهزيت ولدي ومشيت كنجري عند امي. ايوا كيف دخلت لقيت السيده متلصه لكم الماسك لوجهها وكتصبغ الضفر ديال يديها. تصدمت، واخا هكاك تلاحيت لها على رجليها وقلت لها العرا مهمتي، لا ما تفرقي على الراجل، اذا ما بقيتش فيك انا يبقى فيك هاد التربيه. قالت لي عندك كتخسري ليا الصباغه. قلت لها ويلي امي واش حنا في الصباغه، اذا تخسرات نعاودو وحده اخرى. امي راه الا مشيتي حتى بقيتي في هاد الهبال ديالك كوني معاك دا الراجل غادي يطلقني. واش امي ما حنيتيش فيا؟ وهي تقول لي شوفي بنيتي انا غادي نجيك من الاخر، انا بنيتي ضيعت عليكم شبابي وما عمرني ما قلت وهذاك الشيء اللي داز حسبته صدقه ورحمه للوالدين وخليفه عند الله. بالحق دابا نشوف حتى انا بنيتي مستقبلي، باك راني ما عشتش معاه بزاف، ومن نهار اللي مات ما عمر شي واحد دق عليا في بابي، والنهار اللي سيدي ربي جاب ليا رزقي بغيتيني نكرو راه ما يمكنش. قلت لها شوفي يا امي الا بغيتي تزوجي والله تندبروا لك في عريس تفرقي عام شيخي. قالت لي شوفي انا بغيت نتزوج وبغيت نتزوج بشيخك وهو اللي غندي. بديت كنبكي وقلت لها شوفي يا امي انت الا مشيتي حتى تزوج شي بيره غادي تطلقيني. وهي تقول لي وشنو فيها انت راكي باقا صغيره والحياه قدامك، واذا طلقتي غدا ولا بعد غدا يجيب لك سيدي ربي ما احسن. قيتي انا اللي كبرت، الا مشى هذا فين غنلقى راجل اخر وفين غنلقى راجل بحالو، وزيدون انا ما غاديش نفارقو على مرتو، انا راه ما عنديش المشكل نتزوج بيه واخا يجلس معاه حتى يومين ويجي عندي غنهار، المهم هو نتزوج ونتستر. اش غادي نقول لكم واخا عييت ما نطلبها، ولكن السيده محمره وجدات فيه جدات العمى في الظلمه. شفت حتى عييت هزيت ولدي وخرجت من تما حيت عرفتها ما غدير معايا حتى شي حل. مشيت لداري وبقيت جالسه كتسنى راجلي وكيف دخل قال لي امضره شنو درتي مع امك؟ قلت لي ما درت معاها والو، السيده ما باغاش تفرق مع باك، وهو يقول لي فاش ما باغاش تفرق معاه لاش جايه ديك الساعه بقاي معاها. قلت له دابا انا شنو درت في هذا الشيء؟ واش انا غلطت في شي حاجه؟ قال لي انا ما سوقيش، انا دابا اش غنقول لامي؟ امي الا مشات تساقط الخبر اش من وجه غادي نعطي ليها. قلت له دابا انا ما فهمتش، باك في جميع الحالات كان غيتزوج، الا ما تزوج بامي غادي يتزوج بوحده اخرى. وهو يقول لي شوفي انا راه ما عنديش مشكل با يتزوج، لا بغى يتزوج حتى من غدا حتى بربعه، انا المهم عندي هو ما يتزوجش بامك بالضبط، حيت الا تزوج بوحده اخرى غيكون منه لامي، بالحق الا تزوج بامك هذه هضره اخرى. فعلا السيد عنده الحق ماشي كذب، لان امو كانت مرا درويشه وظريفه والله عمرها دار وما عمرها ما دارت لنا شي حاجه ديال العيب، وكانت كتعامل مع امي بحال اختها. انا ما فهمتش امي كيفاش كانت كتفكر الوقت اللي وافقات بالزواج على شيخي. المهم هذاك الاسبوع بقيت كندور بيناتهم بحال شي طرومبيه، نمشي نطلب هذا ونطلب هذا ونطلب هذا، ولكن في الاخر حتى شي واحد ما بغا وكلشي راسو قاصح، وبقيت بحال هكاك حتى النهار اللي صارت عكوزتي الخبار. اش غادي نقول لكم، هذاك الشيء اللي دارت ما عمرو يتنسى ليا. مسكينه بقات كتغوت حتى طاحت من وقفتها وما تسيقاتش راسها، ومن حقها حيت الدقه جات من القريب، وهي اللي كتعتبر امي بحال اختها. الحاسو ناض صداع كبير وراجلي قال لي شوفي يا بنت الناس لقينا خوت نتفارقوا خوت، جبدي حوايجك وسيري لداركم. وهذاك الشيء اللي درت، مشيت لدارنا ولقيت ماما ما مسوقاش مقاده ومصيبه وفرحانه. دخلت وبديت كنبكي ودموعي ما نشفوش، جات عندي وقالت لي مالك الهبيله كتبكي، راك انت كي الوريضه باقا صغيره ومازال تشوفي وتشوفي. قلت لها حرام عليك امي خرجتي عليا وانتيا كبيره، اش بينك وبين شي جواج؟ شكون عا خليتيني في داري مع ولدي ومع راجلي فرحانه والامور كامله كانت غادا مزيان. وهي تقول لي ياك يا المسخوطه هذا هو سري، حيت كبرتكم وتهليت فيكم ماشي لحتكم للكلاب ينهشوكم، ومشيت دبرت لي على راسي. هذيك الساعه عرفت ان الهضره معاه غير خساره وكنضيع غير الحجره، سكت وكويتها في قلبي وما جلش بزاف حتى خلطت عليا عكوزتي وبناتها وطلعوا حيحوا علينا. ما خلات ما قالت لماما، وماما بقات كتشوف فيها ومخرجه فيها عينيها وما حشماتش نهائيا. وكيف مشات عيطات لشيخي وبدات كتبكى عليه وقالت لي مرتك دارت ومرتك دارت. قال لها شوفي كوني هانيه والله لا بقات فيها. وفعلا كان مشى عند مرتو وقال لها مادام وصلنا لهذا الشيء غادي نقول لك جوج حاجات، يا تقبلي نتزوج
ياكل ليش الطريق. مرتو في الاول ما قبلاتش، ولكن من بعد شافت حتى ايات، وهي تقول اللهم نص خساره ولا خساره كامله. وفعلا كان جاو تزوج بماما، ومشى وخدا ليها الدار وفرشها ليها ومعيشها فوق في كيك. اش غادي نقول لكم، والسيده وصغارت وزيانت ولات طيره وما بقى حتى شي واحد يقد عليها، وحتى الراجل لعبات فيه كيف ما بغات وما بقى كيعقل عليه حتى واحد، وحتى من ولد ولده وما تسوقش ليه. ومشيت عنده وقلت ليه العار راه ولد ولدك غادي يكبر بلا اب. قال لي واش فيها، عادي على مالك نسيي اللي كبرتي بلا اب اش وقع عليك. المهم هما بجوج والناس بحال داخو. انا اليوم جيت نعاود لكم قصتي واخا داز عليها اكثر من 3 سنين، حيت فعلا محتاجه نخوي قلبي ونعاود لكم هذاك الشيء اللي وقع ليا، حيت كنشوف راسي اليوم انا هي الخاسره الوحيده في هاد لافير، لان امي عايشه مزيان هي وراجلها وما مسوقين لحتى شي واحد. اما عكوزتي مسكينه استسلمت الامر الواقع وحتى هي مكمله حياتها. انا جدي طلقني من مورا هاد الزواج، واخا شحال من مره جا عندي باش يردني، ولكن انا كنت دائما كنرفض، حيت كنعتبر راسي ما غلطت في حتى شي حاجه، وما كانش خاصو يتزوج عليا، وما كانش خاصو اصلا يطلقني من الاساس. في هاد الوقت قلبت على الخدمه حتى عييت، ولكن ما لقيتش، وماما كتعوضني زعما على داكشي اللي دارت بالفلوس، ولكن ما عمر داكشي ما يتعوض، وما عمرها ما تعوض نهار واحد عاشو ولدي بعيد على باه. انا اليوم وليت عايشه بوحدي، وحتى من خويا اللي كان مونسني يلاه تزوج ودار دارو. انا اليوم تلفت وما كرهتكمش نصحوني، حيت كاين واحد السيد اللي بغى يتزوج بيا، ولكن باقي ما جاوبتوش، حيت خايفه نتزوج بيه وقعوا المشاكل ولا شي حاجه، وخفت لهاد القرار ياثر عليا من هنا لقدام، وخاصه انني عندي وليد. ما بقيتش عارفه واش نقبل ونتزوج بيه، ولا نرجع لراجلي الاول اللي كل شويه كيقول لي رجعي، ولا نبقى جالسه في دارنا ونتسنى الخدمه اللي تجي ونخدم ونبقى عايشه مع ولدي. ما كرهتكمش، تنصحوني وتدعوا معايا. وهنا سالت قصتي.